السلام عليكم. ظاهرة غريبة بتحصل على بحر اسكندرية اليومين دول وشواطئ اسكندرية، وهي انحسار مية البحر، أو يعني انخفاض منسوب البحر في عز ما هي أيام شتاء وأيام نوات. والمفروض إن الطبيعي في أيام الشتاء إن البحر بيبقى عالي والموجة برضو عالية. لا، لاحظنا بقالنا يومين بالظبط تقريبا ان في انخفاض غريب في منسوب البحر اليومين دول. تعالوا نشوف ونصور كده البحر من اماكن قريبة جدا. او يا ترى الانحسار ده يعني ملفت جدا للنظر؟ وهل الامر طبيعي؟ موضوع طبيعي يعني انه يحصل؟ والحقيقة زي ما احنا شايفين في الفيديو ان فعلا الامر يعني ملفت للنظر جدا. مش طبيعي تعدي في الاماكن دي وتلاقي البحر كده مش مغطي حتى الصخور اللي هي تحت دي. يعني كل البلوكات اللي انتوا شايفينها ظاهرة دي في الطبيعي ما بتبقاش ظاهرة في الايام العادية، لكن حاليا زي ما احنا شايفين بصوا كل الصخور ظاهرة ازاي. لكن يعني هل الموضوع مقلق ولا هو ايه السبب؟ ومفيش اي قلق، لان هو السبب ببساطة هو المد والجزر. يعني ظاهرة المد والجزر وارتباطها بالقمر، خصوصا ان احنا اليومين دول في اول الشهر العربي والايام الاولى من شهر شعبان. ربنا يجعله شهر مبارك عليكم جميعا يا رب، كل سنة وحضراتكم طيبين. فالمهم من ناحية ظاهرة انخفاض منسوب البحر وانحسار مية البحر، الموضوع ما فيهوش اي قلق وما فيهوش اي حاجة غريبة. احنا شايفين البحر بطريقة مش متعودين عليها او على غير العادة، لكن علميا الموضوع عادي ما فيش اي مشكلة. وانا رأيي ان هي يعني فرصة عادي نشوف البحر بشكل مختلف والموج بشكل مختلف. يعني ده الحلو في الموضوع. وبغض النظر عن انحسار مية البحر او انخفاض منسوب البحر، حاليا لو تشوفوا الكورنيش حاليا زحمة ازاي، والناس كلها مبسوطة وخارجة وبتستمتع بالاجواء، والدنيا يعني جميلة اليومين دول على البحر. وبالنسبة لطقس اسكندرية النهاردة او الجو في اسكندرية النهاردة عموما، احنا في نوة، يعني احنا لسه حاليا بنمر بنوة الغطاس والجو بارد وفي يعني شوية هوا كده ساقعين، والجو مغيم جدا، في يعني سحب كثيفة. لكن بقالنا يومين مفيش مطر سبحان الله، يعني مفيش مطر كتير. النهارده بس شتت كده شوية بعد العصر او قبل العصر تقريبا، لكن مش كتير. يعني مش الشتاء بتاع اسكندرية. ودي كانت اجواء اسكندرية النهاردة بتاريخ 22 يناير. تعالوا اسكندرية في الشتاء هتنبسطوا جدا وهتستمتعوا بأحلى جو في مصر كلها. بس وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولو مهتمين باسكندرية وكل أخبار اسكندرية اعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلكم مني كل جديد.